السلام عليكم، مرحبا بكم في يوم 30 من سلسلة Advanced Python. فهاد السيمانة دي تعلمنا بزاف ديال المفاهيم من ال context managers، ال data classes، type hints، virtual machine، UV، logging، JSON، asyncio. غنديرو واحد ال projet غيكون بسيط، غنطبقو فيه، غنحاولو نطبقو فيه معظم ديال هاد المفاهيم هادي، اللي هو غيكون async. ال projet غنسميو async manager CLI. البرنامج بسيط لإدارة المهام من terminal. الفكرة ديال ال projet ان المستخدم يقدر يزيد task، يشوف جميع tasks، يبدل الحالة ديال ال task، يعني الا كان باقي يلاه اول مرة فاش كيدخل ال task تيكون يلاه بادي في داك ال task، من بعد يقدر يبدل الحالة ديالو واش سالا ولا لا، يسجل log، يسجل asyncio، يستعمل ال asyncio المحاكاة ديال العملية، يستعمل data class لتنظيم البيانات، يستعمل type hints، او يستعمل context manager لحفظ وقراءة الملفات. اول حاجة اش غنديرو ال folder الرئيسي ديال ال projet اللي هو task manager، وغنديرو فيه هاد ربعة ديال ال file ديال Python، وواحد JSON فين غادي نكون محتفظين بال tasks، و ديال log فين غنحتفظو بال log ديال المستخدم ديال ال programme كامل. ال projet غادي يكون بحال موك، يعني غنجيو هنا نرانيو uv غيطلع لنا add task، show tasks. مثلا نشوفو tasks اللي كاينين، كاين task واحد learn Python ساليناه مثلا، واحد add task مثلا نديرو learn Java، حنايا ضفنا Java. كاين الا بغينا دابا نعاودو نشوفو ال task اللي عندنا، عندنا Python وعندنا Java. هنا نديرو 3 complete task، نشدو ديال Java. هنا طلبنا ال ID task، يعني سالينا حنايا task 2، ندخلو ال ID ديالو اللي هو هذا 2. دابا الا درنا 2 show task غيبان لنا done، وكاع هادشي هذا كامل كنحتافظو بيه في سميتو في ال file، تنحتافظو بداكشي اللي كيوقع عندنا في هاد ال programme اللي تنكونو خدامين بيه، كنحتافظو بداكشي في ال log file، زائد اننا كنحتافظو بال task في JSON file. غادي نشوفو كامل هادشي هذا اللي داوينا عليه. دابا غادي نصايبو ال folder ديال ال task manager، وغادي ندخلو وغادي انيشياليزيو ال uv باش نديرو داكشي في ال virtual environment. احنا دابا في ال task manager folder نديرو ال uv init. احنا شرحنا في الدرس ديال ال uv. Clear. هنا اول حاجه غادي نديرو نحيدو هادشي اللي كاين هنايا، غادي نسميو هاد نسميو نعطيو واحد description هنا task manager، نعطيو واحد description async بحال اللي قلنا async task manager CLI. حنا بغينا ال version تكون عنده ال version 3.14 او لا اكثر، الا كانت اقل ما غاديش نخدم عنده هاد ال projet هذا. هنا ال projet هذا بال default راه غادي يخدم، لان داكشي اللي غادي نستعملو هنا ما يحتاجش بزاف ديال libraries، ولكن هذه هي غير دوينا عليها ودنا ذكرنا بان الا كانت هنا 3.14 راه كاع dependencies وكاع داكشي اللي كيخدم عليه اللي كتشارجي راه كيولي يعتمد على هذه ديال 3.14. اول حاجه غادي نصايبو هي logger file او لا log file، logger.py. شنو غنimportيو؟ علاش حنا غنصايبو ديال logging؟ اول حاجه نصايبو ال tool بعدا اللي غادي نحتاجو logging dot ال basic config. هنايا ال level حنا عارفين ال level كيدخل بال warning، يعني اش غنديرو هنا logging dot info. من بعد حنا بغينا نحتفظو بداكشي في واحد ال file، ديرو لنا ال file name سميوه ال app.log، وبغينا نديرو داكشي في واحد ال format اللي بغينا حنا. ال percent قوسين غنديرو st_time الوقت، وغنديرو percent level name واش warning او لا error او لا critical. وهنايا غادي نديرو ال message اللي كنبرينتيو، اللي كنكتبو على حساب داك ال error اللي وقع، يعني درنا الوقت واش من نوع ديال ال error وال message. غادي نزيدو دابا باش غنصايبو، غادي نصايبو الموديل هذاك غنصايبو واحد. واحد ال file اخر سميتو models.py. هذا غنستعملو فيه غير ال data classes، يعني from data classes import data class. علاش غنستعملو فيها ال data class؟ لان اي task بغينا نصايبو غنديرو واحد class باش نصايبو داك ال task، ولكن حنايا ما غاديش نصايبو class عادي اللي غنبقاو نستعملو ال init. غنستعملو ال data class كيما شفناها، task هي اللي غنصايبو بها اي task بغينا نزيدو. يعني هنا ال id int، type hint int، title ديال داك ال task str و completed boolean كيتساوي بال default false. دابا صايبنا ال logger وصايبنا الموديل، صايبنا ال log file وصايبنا الموديل. غنصايبو file اخر ديال storage. بقات لنا واحد الحاجه هنايا اللي غنديرو logger تيتساوي logging dot باش نصايبو get logger ديالنا حنايا، get logger هنا --name dash. هادشي هذا كامل شفناه في الدرس ديال logger ديال logging model. هادي ديال --name باش نطلعو السميه ديال ال file على حسب. حنا هنا استعملنا غير الوقت او level name وال message. دابا غندوزو لحاجه اخرى وهي ال file ديال storage اللي هو غادي نفتحو فيه ال file وغادي نصايبو فيه ال context manager. غادي نستعملو فيه ال class file manager. حنا هنا بغينا نصايبو context manager ديالنا، يعني init بلا ما نستعملو open self ال file name، يعني بلا ما نستعملو open مباشرة نستعملو لأن تعلمناها بغينا نستعملوه. وال mode حتى هو str. هنايا self dot ال file name كيتساوي file name، self dot ال mode كيتساوي ال mode. هنا define ديال enter، قلنا يجي context manager enter self dot ال file كيتساوي open. هنا عاد استعملنا open باش نوبنيو داك ال file dot ال file name. وهنايا غنديرو self dot mode، يعني ال open باسينا ال file وال mode، واش ال write او لا، واش ال read او لا ال write. وهنا غنريتورنيو self dot ال file. علاش؟ باش حتى الا بغا يشدو كيما تنستعملو as file. هذاك الشيء علاش درنا هنايا ال return، حنا شرحنا هادي. Define ضروري ال exit. هادي الا بغينا نتراكيو داك ال error اللي كيوقع، ولكن حنايا هنا trace back، حنا هنا ما غاديش نستعملوهم. هنايا self dot ال file dot close، لان عارفين context manager ديما كينفذ هادي وفي الاخير كينفذ هادي. داكشي علاش open، على داكشي علاش مع with، فيما كنستعملو with مع open كتفتح ال file ديما في الاخر كتكلوزي ال file واخا يوقع شي error. دابا غادي نكملو، غادي ندوزو لل class ديال task اللي كنستوريو به task storage. يعني اي task صايبناه ملي كنبغيو نستوريو في ال file ديال dot في ال file JSON، اولا نبغيو نلوديو من file JSON اللي عندنا حنايا باش نشوفو ال task اللي كاينين. Init self، هنايا ال file name اللي غادي نلوديو منه داكشي اللي بغينا باش نلوديو منه ال tasks. Self dot ال file name كيتساوي ال file name. هنا self dot tasks كيتساوي list. انا بلاتي ندير واحد type hint list ديال tasks. وهنايا اولا درت هنايا self list ديال اش type hint list ديال tasks، ديال task ال class task. يعني هنايا اش خاصنا نديرو الا جينا هنايا الموديل هذا هو فين صايبنا حنا ال task. يعني اش خاصنا نديرو هنا؟ خاصنا نديرو from model import task، صافي هو هذا. يعني هداك الشيء اللي غنخزنوه حنا هنا. كاع غادي يكون هاد ال task، غادي نصايبو ال task بهاد ال class هذا وغادي نخزنوه في هاد ال list. هنايا غنديرو define ديال ال function ديال load self try with. هنايا غادي نستعملو ال file manager اللي صايبنا. راه نقدروا نديرو غير ب open، ولكن حنايا بغينا اننا نستعملو file name ونباسيو لها. بحال هنايا ال load بغينا غير read باسيو لها ال mode. هنايا درنا ال as file. علاش درنا هذه؟ هي علاش قلت علاش درنا هنايا ال return file، باش نقدروا نديرو as file. وهنايا درنا ال data كتساوي json.load ونديرو ال file. هنا ال self.tasks كيتساوي، غادي نحطو هنا ال self.tasks. هاد ال task هادي غنحطو فيها كاع دوك ال tasks اللي عندنا في داك JSON file. غنديرو جوج نجمات ديال unpacking وهنا نديرو for task، يعني هادي ال data class. وملي كنجيبو JSON كنبغيو نحطو في ال data class اللي درنا unpacking مباشرة، كيمشي الاول عند الاول، الثاني عند الثاني، حنا غادي نشوفو دابا، والثالث هو عند الثالث. for task in data، لان حنا ملي غادي نبداو نديرو واحد ال for loop في هذاك ال file ديال tasks، غادي نشوفو بلاتي حتى نوصلو له باش ما نكثروش بزاف. return self.tasks. هنايا exception except file not found، في الحالة إلا ما كانش ال file هذا ديال JSON، إلا ما كانش ال file ديال اللي بغينا نقراو حنايا منه اللي هو JSON، اللي هو غادي يكون مثلا task.json. هنايا خصنا نديرو logger، import your logger from logger import logger. هنا باش نسجلو داكشي في ال logger، الا كان ما كانش ال file نسجلو بانها راه error، داك ال file ما كاينش. وهنايا نديرو task.json not found كما درنا هنا، ونجيو لهنايا ونديرو return واحد ال list خاوية except. نديرو JSON الا كان داك JSON خاوي او لا، مثلا في شي JSON غير صالح ما خاصوش يدير، ما خاصوش يكراشي، نديرو logger.error the file is empty or not JSON file or not a JSON or not JSON. غادي هنايا ما نديرو لا غير غنسجلوها الا في الحالة الا ما كانش، غادي نسجلوها في ال logger في ال file log.app، لا app.log. دابا درنا ال function ديال load، دابا غنديرو ال function ديال save. مني غادي نزيدو شي task خاصنا نسيفوه، يعني اي task زدناه جديد خاصنا نسيفو. هنا غنستعملو غير open self dot ال file name. الا بغينا حتى هنايا نستعملو هادي ديال ال file manager نستعملوها عادية، ولكن حنا هنا غادي نستعملو غير هادي ديال open باش يبان لينا الفرق ديالهم بجوج، يعني ما كاين حتى فرق بيناتهم. هنايا task dot for task in self dot tasks. دابا علاش درنا هادي dot dict؟ حيتاش في هاد ال task هذا تكونوا بزاف ديال ال dictionaries. حنايا هنايا باش اننا يعني باش اننا تيكونوا بزاف، مثلا هنايا فين حنايا هنا في ال task اش غنسيفيو، غادي نشوفو منين غنوصلو لل main، غادي نشوفو منين غنوصلو لل main. حيت الا بغيت نشرحها هنا خاصني ضروري نبرينتي داكشي اللي غادي هاد ال task dot dict باش تفهمو بالمزيان. اولا نوضحها دابا علاش حنا درناها، حيت هذاك ال task اللي تنكون مخزنين هنا، الا جينا هنا غنصيبو مخزنينهم على اساس classes، class ديال ال task مثلا الاول الثاني الثالث مخزنينهم في هاد ال list. فاش كنديرو --dict-- كيرجعوا كاع كاملين، كيرجعوا بحال ال dictionary، كيرجع ال ID مثلا، كيرجع هذا هو ال key. بلاتي، فين هي؟ كيرجع هذا هو ال key، هذه هي ال value، هذا هو ال key، هذا هو ال value. كيرجع ال dictionary داخل، هذا هو ال key. وحنا ال dictionary ساهل باش نحولوه ل JSON. داكشي علاش درنا هنايا dict، يعني لان المرة الاولى هذاك ال task ملي كنكونو ندوزو في وسط هاد الليستات يكون فيها بزاف ديال ال classes ديال ال task، يعني مثلا ال task الاول، ال task الثاني، ال task الثالث. فاش كنديرو هادي اش كيوقع؟ كنرجعو هادشي هذا اللي في وسط ال task هذا بحال ال dictionary. هنايا تيولي هذا هو ال key، هذا ال value، ال key، ال value، وال key، ال value، وكيجي ساهل. حنا شفنا في الدرس ديال JSON، شفنا كيفاش نحولو من dictionary ل JSON. يعني هذه هي ال data. فين غادي نوريتوها؟ في هذا ال file اللي درنا هنايا as file، ونديرو هنايا باش يطلع لينا داكشي مقاد، تقدر تقراها بسهولة. Indent ربعة ديال spaces. هنايا نبدلو هادي بال file، راه نفسها. علاش بدينا المرة الأولى؟ غير باش نفهمو، صافي. دابا درنا ال file manager، يعني هداك الشيء اللي غنديرو بال open. حنا راه درنا هنايا ال exit، يعني واخا يوقع شي error ات exit غيكلوزي داك ال file في الاخر. فين غنمشيو؟ هادو. نكملو، غادي نمشيو هنايا لل main. اول حاجة غنimportيو كاع داكشي اللي غادي نحتاجو، asyncio from ال model importيو task، from storage importيو task storage، و from logger importيو logger. هنا نديرو واحد storage باش الا بغينا نستعملو شي method في سميتو، نستعملو شي method في task storage، passer لي مباشرة هنايا ال file name tasks.json. غادي نجيو اول حاجة اش غنصيبو؟ غنصيبو ال function ديال المانيو الرئيسية من كان accessيو ال program menu. علاش درنا المانيو؟ باش نوريو داكشي اللي غادي نعطيو لل user اللي غادي يختار واش غادي يضيف، واش غادي يضيف task، واش غادي يدير complete لل task، ولا غادي يشوف ال tasks اللي عنده. هنايا نديرو task manager، نديرو واحد add task الا بغى يضيف اي task. يعني اول حاجة غادي نعطيو الاختيار ديال واحد. هنايا غنديرو break، من بعد بغينا غير نشوفو، ولكن من الاحسن نديروهم كاملين جوج، show task، 3 completed اولا complete task، و4 exit. إلا جينا هنا درنا ال uv run، درنا ال uv run ودرنا اولا بلاتي، ولا نديرو حتى نشوفو شنو uv run ال main. خرجنا ال file ديال venv. uv run ال main. هنا راه عندنا واحد الغلطة، بان ليا هنايا فين، هنا حنا هنا مكملناش initialize. هي علاش no tasks argument؟ كنشوف بانه كاينه في الاخر عاد بانت ليا. الا لاحظناها وخرجنا ال app.log، رانينا ال program ال app.log storage. صافي خدام مزيان. غادي نمشيو لل main ونعيطو على ال menu function. صافي، هو هذا هو print add task، show task، complete task، exit. حنا هنا عيطنا على ال menu function. صافي، اولا نديرو واحد الحاجه، نديرو storage.load ونديرو عاد نديرو ال menu function. حنا كيما هنا احتفظنا بداك بال instance هنا ديال هاد ال class هذا، وعيطنا على ال function ديال load باش نلوديو داكشي اللي كاين في ال file ديال .json اللي كاين هنا في ال file ديال tasks. فين هو؟ باقي ما صايبناش. نصايبو حنا واحد ال file فيه tasks. اش غنديرو؟ يكون فيه غير task واحد، tasks.json، ومن بعد غادي نكملو حنايا اي task غادي نزيدوه هنايا. غنديرو ال ID، اول task يكون واحد. غادي نديرو هنايا title مثلا learn Python، ونجيو لهنايا ونديرو completed، نديرو مثلا true. صافي، هنايا الا درنا بحال ما هكا، app.log file ال menu. اول حاجه غادي نديرو اللي هي هنايا عاطينا اختار الواحد، يعني غنشوفو ال choice ديالو الا كان واحد. هنايا غنديرو واحد ال variable choice كيتساوي input، وهنايا غنديرو choice. هنا غنتشيكيو داك choice الا كان كيتساوي واحد. هنا غنخدمو ال function ديال add task. دابا غنجيو هنا غنصايبو ال function ديال add task، define add task. وهنايا اول حاجه غادي ملي غيبغي ادي واحد task غنعطيو انه يدخل ال title ديال داك ال task، input هنا task title، task dot تيتساوي task. اش غنديرو؟ حيت قلنا حنا ال task غنصايبو بال class ديال هذا، ديال هاد ال class هذا ديال ال data class، يعني غنصايبو ال ID، title وال complete، يعني خاصنا نباسيو لهاد ال class هذا، خاصنا نباسيو ليه ال ID والعنوان، وهذه غنخليوها بال default اللي هي false. اول حاجه شناهي؟ غنديرو ال ID. اش كيديرو؟ شنو غنديرو في ال ID؟ ال ID هو len ديال storage.tasks زائد واحد، يعني غنمشيو نحسبو حنايا len ديال tasks اللي هما هادو اللي عندنا اللي صايبنا في هاد ال file هذا ديال storage كنخزنو فيه tasks. غنشوفو الطول ديالها، بما ان ال liste كتبدا من صفر حنا زدنا واحد. مثلا الا كانوا فيه، الا كان صفر حنا غنديرو واحد، الا كان مثلا فيه ربعة ديال ال task يعني غيعطينا ربعة وحنا غنزيدو عليه واحد، يعني داك ال task اللي غنضيفو هو الخامس، هو الخامس. من بعد اش غنديرو؟ title كيساوي title، وبما ان هذا ديال ال ID كما قلنا صايبناه باش الا كانوا فيه ربعة ديال ال task، اذا اللي غنزيدو حنا راه هو الخامس، ماشي غنديرو غير len ديال ال task. الا درنا len ديال ال task يعني غيوليو عندنا جوج ديال ال ID بحال بحال، فحنا بغينا نزيدو واحد اخر. الا كانت صفر يعني خاويه، راه صفر زائد واحد يعني غنديرو حنا ال ID ديال هاد ال task هذا اللي غنضيفو هو الواحد، ونديرو ال title اللي غيدخل. كانوا ربعة ديال ال task راه غنديرو ال ID اللي غيدخل هو الخامس. اول حاجه حنا من بعد ما صايبناه غنديرو storage.tasks.append باش نابانديو حتى هو هاد ال liste هدايا ديال tasks، باش حتى الا بغينا نزيدو ثاني واحد اخر يولي عندنا هذاك هنا باش نحسبو عليه، وباش حتى ملي نبغيو نخزنوه في وهنايا storage.save. هنا غنستعملو save اللي هي هادي، غنسيفيو كاع دوك ال tasks في داك JSON file، يعني فيما نزيدو شي واحد خاصنا نسيفيو ال data، ما نتسناوش حتى يخرج او يوقع شي مشكل وعاد نبغيو نسيفيوه. ولا صايبنا واحد ال task خاصنا نسجلو داكشي في ال logger file، يعني log.info، يعني من النوع ديال info. هنايا task created وغنديرو title ديال ال task. هنايا asyncio، غنستعملو ال asyncio.run وغنديرو save task. هادي علاش درناها؟ غير باش يسليبيو واحد شوية ديال الوقت، ما عندها حتى شي استفاده يعني الحقيقية لهذا ال projet هذا. ولكن مثلا الا كنتي بغيتي تجيب واحد ال data واللي عارفه غادي تعطل، يعني غادي نستعملو هذا ديال asyncio sleep، باش حتى الا بغيت تستعملو في شي projet اللي حقيقي، مثلا كيجيب واحد ال data اللي على برا من واحد ال database، فما غاديش تصيب المشكل بالنسبة لهاد ديال هذاك الشيء اللي استعملناه باش انا غير نتعرفوا عليه. يعني في هذا ال projet هذا بالضبط راه ما غاديش نحتاجو حنا 100%، ولكن بغينا غير نستعملوه باش نشوف، باش نخدموه معنا في ال projet. كما قلنا، الهدف ديالنا في ال projet هذا ماشي هو اننا نديرو شي projet اللي يكون معقد بزاف وفيه شي حوايج اللي نقدروا نستعملوه وما نستعملوش. لا، حنا نركزوا غير على داكشي اللي غادي يعني اللي قرينا. بحال كيما شفنا هنا اننا نقدروا نستعملوا open، ولكن علاش استعملنا هادي؟ باش اننا نصايبوا هاد context manager باش نجينا ساهله مع يعني بلا ما نحتاجو، يعني ملي نبغيو نخدمو مع ال wait بلا ما نحتاجو open، غنصايبو حنا ديالنا روسنا. والهدف ديالنا، حنا استعملنا هنا open فهنايا فاش open ال file، ولكن الهدف ديالنا اللي كان من هنا هو اننا نستعملو task manager. يعني نمشيو دابا سميتو، نمشيو لهنا ونصايبو ديك ال function. هادي هي ها اللي درنا، هي save task. هادي بما انها اش خاصنا نديرو؟ كنا عارفين الا بغينا نصايبو شي function من ال asyncio خاصنا نديرو async باش نعرفو async، عاد نديفاينيو هذيك ال function ونديرو save task، وعاد نقدرو نديرو await باش يويتي واحد. وقلنا ما غاديش نستعملو time.sleep لانه كيحبس programme في المرة هذه. الا كان عنده شي task واحد اخر راه غادي يمشي يقضي حتى تيسالي هاد الوقت هذا وعاد يرجع هنايا. ملي غادي يسالي خاصنا نديرو نكتبو في ال log file tasks saved successfully. يعني ونجيو لهنا ونديرو print task ولا task added. نمشيو نتيستيو هادشي هذا اللي درنا. واحد الحاجة هنايا درنا حنايا break، بلاتي فين؟ هنا صافي حيدناها. While true uv run ال main. هنايا اختار choice، حنا يلا صايبنا الواحد غنديرو الواحد title. دابا الا شفنا هنايا هدايا باقي عندنا فيها غير task واحد. الا درنا هنايا ال title مثلا learn Java، درنا entrée، task added، تسنى واحد الثانية، الا لاحظتو تسنى واحد الثانية عاد add task الثاني. وهنايا بال default تدخل false، حنا هنا حيت درنا true روسنا. هنا ملي ادينا شي اديو اي task كيدخل بال default كيما شفنا هنا في الموديل كيدخل false، ومازال ال programme خدام، يعني ما حبسناش كما كنا حنا كنحتفظوا بال data في البلاصة، يعني ماشي حتى نساليو عاد كنحتفظوا بال data كما شفنا هنايا. فين هنا ال save، يعني دابا الا كملنا وزدنا واحد task واحد اخر اللي هو مثلا add task ونديرو مثلا learn Go، غنصيبو تا هو تادا. وهنا الا لاحظتو 3 2، يعني في المرة الأولى جا قلب صاب len ديال غير واحد فزاد واحد على واحد جوج، عطى لهذا ال ID جوج وحط title اللي عطيناه حنا. بالنسبة للثالث حتى هو صاب جوج هنا، زاد على جوج واحد يعني 3، وال title دارو هنا. دابا الهدف ديالنا حنايا هو نمشيو نكملو. دابا غنديرو ال show task جوج باش نشوفو ال tasks اللي عندنا. غادي نكملو ونديرو الثالثة، غادي نديرو الثالثة اللي هي هنا، الثانية اللي هي choice. إلا كانت choice كيتساوي جوج، هنا غنديرو شنو عطينا هنا. الا كان جوج، show tasks، show tasks ولا show task، نسميوه حنا سميتو. نجيو لهنا، define ديال show task، وغادي نجيو هنا، اش غنديرو؟ Tasks كيتساوي storage.load. Load function اش كدير؟ كتلودي لنا كاع ال task اللي عندنا في هذاك ال file. كما شفنا هنا، قلنا هادي باش نردوهم على شكل dictionary. يعني الا جينا هنا، شنو نقدروا نديرو؟ هنايا غادي نديرو for task in tasks، وهنايا غادي نديرو status. علاش هاد status غنديروها؟ غادي نتشيكيو واش هداك ال task واش سالا ولا لا. If task done، if task dot completed، else pending. هنايا غنديرو print وغنديرو ال f string task dot id، وغنديرو task dot title، وهنا غنديرو status، واش داك ال task سالا ولا لا. هنايا status، الا تشيكاو صاب داك صاب completed false، راه غيدير لنا pending، باقي ما سالاش. صاب سالا، راه غيدير done. الا جينا هنا ودرنا run، درنا هنا show tasks، الا لاحظنا هنا الاول true، done، وهادو جوج false، false يعني pending. لاحظنا هنا ال ID، printing ال ID، درنا dash، درنا title، ودرنا هنايا الى status done الى كان completed، else pending الى كان false. الى زدنا task واحد اخر، مثلا learn مثلا JS، او نديرو مثلا learn اي حاجه، بدلت العربيه، learn AI. الى جينا هنا غنصيبو learn AI. الى درنا جوج show tasks، غنشوفو pending، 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 done. الى عدلنا عليه من هنايا، درنا retro، راه غتشوفو، ولكن غتشوفو دارو، بلاتي، show task هاي ولا done، لانه كيلودي ال data من جديد، كل مره كيلوديها من جديد وكيتشيكي، حيت كون كنا كنلوديها غير مره واحده وكنحتفظوا بها، الا ضفنا شي حاجه لهذا ال file هذا ما غادي يبان لك تغيير. ولكن بما ان كل مره كنعيطوا لهذا ال function ديال show task وكنعاودو نلوديو ال data من JSON file، اذا تنعاودو كلشي من جديد. اذا الا كنا عدلنا على ال file، غنشوفو داك التعديل الجديد. غندوزو دابا لل choice الثالث اللي هو complete task، يعني نحولو ال task من pending ل done. اللي جينا هنا، الا لاحظنا هنا في هذا ديال log، الا لاحظنا هنا task created، task saved successfully، created، هذه ديال جول، ديال learn Go successfully، ديال learn AI. يعني اي task صايبناه، راه كيما درنا كنسجلوه في ال log والوقت ديالو بالضبط، معاش وقع، معاش صايبناه ال task. إلا جينا هنا ودرنا مثلا سميناه جوج، هنايا مثلا أول حاجة شنو وقع في هذا؟ Show task.json not found error، يعني حيتاش هداك ديال جوج كاع ما صابو. هنايا إلا درنا show tasks، هنايا task.json not found، يعني ها هو جا لهنا. إلا شفتو هنايا الأب هذا، حطينا حنا هاد ال error هذا، إلا ما كانش داك ال file، إذا غيقول لنا راه ما كاينش. نديرو في الحالة إلا كان، مثلا كان JSON ما صالحش، نشوف هنا اش غيطلع لنا. The file is empty or not JSON. تقدر تحط اي رسالة هنا اللي عرفتيها واضحه. المهم حنايا هنا غير بينا انه كيفاش نقدروا نستعملوا ديال log. الا درنا مثلا show tasks، هنا وقع ال error هذا، ما حميناش هذا من هذا ال error هذا. المهم ديالنا حنا هو كنستعملو بعدا. هنا راه هو طلع لينا حتى ديال دابا. المهم ديالنا هو الاستعمال ديال هاد log file. حنا كنشوفو مني استعملنا، مني كرينا tasks، مني وقع ال error. يعني نقدروا نحطوا ال warning، نقدروا نحطوا ال critical، اي حاجة بغينا نحطوها في داك ال log file نحطوها. نردوه كما كان او نكملو. قلنا دابا وصلنا لل function ديال complete task. شي task مثلا ضفناه حنايا هنا، ضفنا ال task عندنا وساليناه، اذا خصنا نديرو باننا رحنا سالينا داك ال task. يعني نجيو لهنا ونديرو if choice يساوي 3، هنايا completed أو complete task، ونجيو نصايبو ال function ديال complete task، define complete task، ونديرو task، حيت حنا خاصنا نخليو دخل ال ID اللي كون ديال ال task اللي سالا، يعطينا ال ID ديالو، int input، يعني ال input، وهنايا نقول task ID، عطينا ال task ID اللي شتي بانه ساليتي. for task in storage dot tasks. علاش استعملنا هاد storage هادي هنايا؟ غير بهاد السهولة ديال بان باش اي حاجة بغينا نستعملوها من هاد ال class بلا ما نبقاو كل مرة نصايبو، صايبناها مرة واحدة وغادي نبقاو نعيطو لداكشي اللي فيه فين محتاجينه. هنايا درنا واحد ال for loop في وسط داك tasks اللي عندنا، في وسط ديك ال list ديال tasks. هنا غنديرو if داك task dot ID كيساوي task ID اللي دخل ال user. يعني لا عطانا مثلا واحد ال ID 5، راه ما يمكنش نحولو حنا اي task عندنا. مثلا عندنا هنايا مثلا عندنا هنا غير ثلاثة، إلا عطانا ثلاثة غادي نقلبو إلا كان عندنا داك الثلاثة، إلا كان عندنا كاع ال task اللي عندنا، عندنا واحد ال ID من هاد ال tasks هادو ال ID ديالو 3، إذا غادي نقبلوه، غادي نديرو سميتو، غادي نديرو ليه نحولو ليه هادي هي من false ل true. ما كانش راه ما غادي نديرو حتى حاجة، ال for loop غتبقى حتى تسالي. هنا task dot complete كيتساوي true، يعني حولنا، مشينا هنا للموديل، حولنا هذا هو، حولناه ل true، وغادي نسيفيو ديك ال data. ملي حولناها ل true خاصنا نسيفيوها، وغنديرو نستعملو logger dot info ونديرو task completed، هنا self dot title، اش من task اللي ساليناه، self dot title. Task dot title، قلت انا self dot title، ونكتبو لينا print completed، ونديرو return باش يخرج من ال function. يعني راه ساهله. وفي الحالة الا سالت ال for loop وما دخلناش لهاد ال if هادي، يعني ما وصلناش داك ال task، خاصنا نبرينتيو ليه بان task not، ديرو هادي حرف كبير، task not found. غنزيدو واحد الحاجة أخرى اللي هي إلا دخلنا if choice كيتساوي 4، يعني بقات لنا غير هادي ديال 4، نديرو break، نديرو break. نقدرو نستعملو ال logger هنايا، نديرو ال logger ديال dot info ونديرو program exit باش نبقاو نعرفو ديما ال program امتى بدا وامتى سالي، يعني ونديروه حتى هنايا فيما نعيطو ليها. نديرو مثلا هنايا ال logger dot info program started، و الا كان مثلا if choice ولا غنديرو else. هنايا درنا if if if، درنا الغلط. الف الف و الف، يعني وحدة فيهم else. إلا كان else، إلا كان شي حاجة أخرى invalid choice. نمشيو دابا نرانيو ال programme. Show tasks. حنا ال tasks شفناهم هنايا. Complete task، شي task مثلا سالينا، مثلا ديال Java غنديرو ثلاثة، يقول عطيني ال ID ليا جوج. دابا هو طلع عندنا هنايا completed. الا درنا show tasks غنصيبو Java ساليناها. وإلا لاحظنا هنا، فين هو ديال log file؟ الا لاحظنا هنا، ملي بدينا ال program started، start هو program start، يعني ملي بدا ال programme دار program start، عرفنا الوقت معاش بدا ال programme، يعني معاش ترانا ال programme. نقدروا نديرو مثلا ملي لوغي داك ال user، معاش لوغا، معاش دار log out. هنايا task completed، هذه هي اول حاجه استعملناها. دابا نديرو واحد، مثلا نديرو learn، مثلا learn Rust. هنايا الا لاحظتو راه كيتعطل واحد شويه، لانه عطيناه هنايا ال asyncio sleepy واحد الثانيه، داكشي علاش كيتعطل ديك الثانيه. الا شفنا هنايا في ال log غادي نصيبو task created، task saved successfully. الا درنا for ديال exit غادي نصيبو program exit، يعني عرفنا دابا امتى ال program entered، امتى exit. ونقدروا نحدو هنا حتى في ال information على حساب ال user، كل user وال name ديالو. كيف ما شفنا ال programme ساليناه كامل. هنايا فين سيفينا log، logger، ال main، ال model، استعملنا ال data class، استعملنا ال UV. هذا الا بغينا نبوشيو دابا هاد ال projet هذا ال GitHub، غادي نحيدو ال UV بيكا، هادو هما نحطوهم حنايا، ولا نديرو git ignore، نديرو واحد ال file ديال .gitignore ونحطو فيه هاد ال folders اللي ما بغيناهمش نبوشيو. ولكن هذا ضروري نبوشيو مع projet. ولكن بما اننا هنايا في هاد ال projet ما استعملناش dependencies، يعني ما استعملنا حتى library، ماشي بالضروري، ولكن من الاحسن اننا نبوشيو معاه، يعني باش مرة أخرى إلا كنتي خدام على شي projet اللي فعلا فيه dependencies وفيه، يعني نهضرو، يعني الهدف من هذا ال projet هذا هو تعليمي، يعني خاص ضروري تبوشي هذا وتبوشي هذا، تحطهم كاع كاملين في ال GitHub عندك. تحط هذا ديال سميتو ضروري، تحط هذا ضروري، واخا حنا ما محتاجينهمش في هذا ال projet هذا. شنو اللي تعلمنا في هذا ال projet هذا؟ طبقنا data class، type hints، context manager، JSON، logging، asyncio، تقسيم المشروع لعدة ملفات، models، باش يكون منظم. نقدروا نجيو لهنا مثلا هنا، وباش يكون منظم داكشي بالمزيان غنديرو هنا وغنديرو source. source غنحطو فيه، programme خدام. اش غنحطو فيه؟ بلاتي نمسحو هادشي هذا كامل، نحطو فيه كاع داكشي اللي غادي. مثلا كاع داكشي اللي خاص بال projet نحطوه هنا. JSON storage تا هو او JSON file. حطينا داكشي كامل في ال source. نقدروا نجيو لهنايا نديرو rename ال main فقط. دابا باش غنجيو هنا غنديرو uv run -m source، مباشرة غيطرنا ال programme كما شفنا. هاد القضية هادي شفناها في ال uv. هادشي كامل احتفظنا به في file واحد source code، باش يجي داكشي مورغانيزي اولا مصايب organization. Organize. صافي، واقيلا سالينا. README file، دير شي README file يكون بسيط كيشرح فيه هاد ال projet هذا اللي خدمنا هنا، كيشرح فيه المفاهيم ديال ال logger، ديال context manager، ديال JSON، ديال كيما شفنا data class. و تشغيل ال projet بال uv.